وشوفوا كل بنة. خذيت دجاجة حطيتها نصيف ساعة في ماء دافي فيه فرينة وخل وقارص وملح، غسلتها مليح. وتوا نحضروا الخلطة، فيها معدنوس، طماطم، فلفل، بصل و3 سنون ثوم ولا 4. زدت فيها دجاج مخلط مع saveur du Gabon، كركم، فلفل أكحل، ملح، وعصير كعبة قارص كاملة، وشوية حليب، وتنجموا تعملوا ياغورت في بلاصة الحليب. وزدت عليه بعد ما رحيته شوية زيت، ودهنت الدجاجة مليح مليح حتى تحت الجلدة. زدت عواد كليل أخضر وحطيتها في sachet cuisson، خليتها ترتاح 4 سوايع. بعد دخلتها وهي في وسط ال sachet نصيف ساعة على 200 درجة، ومن بعد نحيت ال sachet، وكل مرة نخرج وندهنها بك الصوص متاعها. وبعد الصوص نحيتها وطيحت ال four على 180 درجة نصيف ساعة أخرى باش تحمار سلة سلة، وزدت شعلت لها من الفوق. شوفوا حسيلو هاك اللون محلاه، وجيت ذوب ذوبين في الفم وطرية ماهيش منشفة. شوفوا العظم يتملص وحده من الدجاجة. حسيلو جربوها الخلطة هذه وتذكروني. ولازم شوية تناوش عادة فريت، هريسة، شوية روز. تو مرجان هبط لكم les recettes نتاعهم. وزدت عملت شوية مايونيز. شوفوا شوفوا الصدر كيف انه طري جاي يهبل وبرا. هذا المايونيز عملته، كان تحبوا نعملوا لكم مرة أخرى recette. وما تنساوش j'aime و commentaire باش يطلعوا لكم ديما الفيديوهات، خاطر ديما تقولوا لي ما شفناهمش.